مرحبا. خلاص دوك الشمام سهلة ما كاينش مشكل. ربي يستر. هاي OK OK OK. عايشك حبيبي، الله يسترك، عايشك ربي يحفظك حبيبي، ربي يسترك، عايشك حبيبي. صح. السلام عليكم من اللعبة يا la zone industrielle. كما قلت لكم le live البارح اللي رايحين نبداوه منا، قلنا لكم الطوابل والكراسي اللي هضرنا عليهم. أمانة هذا صدقوني والله العظيم هذا كرسي قاعدة فيه والله العظيم ما normal. هذا قداه الحيط غير 709 مازال ما كانش خلصت. شوفوا قلنا live تاع الكراسة بلا قلنا اخي كاين واحد، قلنا لكم كاينه سلعه راح تخرج جديدة، صدقوني قاعدة فيه والله ما normal، صدقوني والله ما normal، واحد الراحة مش normal في الكرسي هذا كتشوفوا فيه. الكرسي ده يدير 223,000، هذا الكرسي داير 223,000 صح والله العظيم صدقوني قاعدة مش normal، واحد الراحة راحة عجيبة جدا. مرحبا دكوي، مرحبا مرحبا بكم كامل. شوفوا هنايا قلنا يديروا 223، 23 فيهم la couleur في ال jaune وفيها la couleur في ال rouge و bien sûr في ال classique ال noir. Voilà من تما حنا نروحوا الكرسي هذا ها يبان حطبه. شوفوا la matière هذه، هذا قد يدير، هذا يدير 438,000. هذا ال modèle classique في المليح، كاين قدامه الابيض كيف كيف يدير 438,000. كاين ثاني la chaise هذه ثاني تقعدي فيها à l'aise. هذه هنايا قد ال prix تاعها هذه؟ وين راه الكبيرة؟ هذه 328 في الكرسي هذا، ها 328. كاين طابل اللي تبقوا. Voilà كاين ثاني الكرسي هذا اللي حنا دوك نعطيكم مع الطابله هذه. خالي دوك نهبطوا الطابله هذه برك نعطوها لهم هنايا برك. هذه فهمتي؟ هذه ايه اروح شوف نوفل. تشوف خالي، تشوف هنا في النص. الله يبارك. هي طابله والله ولا اروع. ها هي تاع رمضان. نحيتي. شوف الله يبارك. شوفوا معايا الطابله هذه، الطابله هذه رجليها يطبقوا هكذا. يطبقوا رجليها. شوفوا معايا. شوفوا معايا الطابله هذه رجليها راهم يطبقوا. ليا 10000. جبنا واحد الحوايج وعدناهم البارح نجيبوا واحد الطوابل والكراسي مش normal. هضرت لهم على الكرسي هذاك اقسم بالله قاعدة شغل واحد هزك، ماشي كاع شغل واحد هزك والله ما normal جماعة صدقوني قاعدة فيه هذا مش normal. انا قاعد عليه مش normal. ما فاتك والو فوفا épouse علاوي، ما فاتك والو، راكي معنا dès le début. ها احلى تسوق بعد اليوم متعب، بارك الله فيك يوبا ميميحه. شوفوا قلت لكم هذا الكرسي راهو صدقوني يعني مزبان نشكر فيه ومش normal والله مو normal. ال prix تاعو يدير 223,000. هذا الكرسي تاع رمضان يكذب عليك تريح فيه واحد الراحة مش normal. من تما هاي شوفوا الطابله اللي نعطينا لكم دوكا كانت normal. ها رجليها اللي تبقوا هكذا صحيت. واش فهمنا تشوف كان تما وجبد برك تما وتهبط direct صحيت. هنا تبقوا رجليها صافي ما تحكملكش بلاصة هكذا، ما تحكملكش بلاصة، ما تحكمش كي تخلص طبقها وحطها. ها هاكا شوف ال système دركا حنا شوف شنو نعتلهم، تولي كي الورقة نعتلهم. ها وتشرح لكم même تحبوا ديروا ال parasol، واش عندها هذيك ال parasol عندها ولا ما عندهاش؟ عندها صافي même في الصيف تقدر تستعملوها. ها ثقيلة شوية دوك نعتلكم. ايه رزينه ها رجليها حديد top، ربي ان شاء الله ديما top. هذه دير 993,000، هذا 993,000. نعت تشوف الكرسي اللي يخرج عليها نوفل. ها الكرسي هذا noir، هذا ها هو ال noir، ها هو ال noir، ها هو هذا ثاني. ها شوف الكرسي هذا فيه بزاف الرشم، فيه بزاف الموضوع. ها شوفوا الكرسي هذا، ها هذا قد هذا يدير 278,000. هذا وحديده، هذا يدير 278,000. ما فاتك والو، ما فاتكم والو. هذا وين بدينا presque. هذا زيد لها هذا اسيل دعاء، هذه اسيل دعاء كل يوم تبوزي لي la question. حبيت نسقسيك برك est-ce que السلعة هذه تدخلوها وتخرجوها كل يوم؟ ما ندخلوهاش ونخرجوها، رانا نخدموا. كاين طابونه اللي فيها الرخامه، شحال فهمت لك؟ طابونه فيها الرخامه كاينه، هاي دير 1243 هكا. هكا. 1243 الف هاك. قلنا الطابله دير 993 الف، والكرسي راهو يدير 200، 438 الف. هذا الموديل 438 الف، الموديل هذا موديل شو كيما تاع بكري اللي كان نجيب الحطب هذوك انا هكا هايل. هذا 438 الف، رجلي بالحطب ها هنايا. من تما كاين الكرسي هذا كيما ال jaune، هذا او كيما ال jaune. شوفوا معايا هنا الكرسي هذا ثاني قاعدة فيه مخدوم design مليح بزاف. شوفوا القعدة تاعو تخليك مرتاح طول. هذاك تعرف la pâte ال gaufrée. دوك نعتوني قاعد نعطيكم في الكراسة دقيقة برك ودوك نعطيكم. شوفوا ها الكرسي اللي مش normal، فيه واحد الراحة مش normal، يدير 223 الف والله مليح في ال même prix تاعو مليح. هذه سنة يخرج عليها. ها شوفوا معايا هنا هذه، على بالي كنت تقعدوا في الكرسي هذا ما بقيتوش تنوضوا خلاص. دوك شوفوا دوك نلقاكم les appareils تاع ال gaufrier نحطوا لكم واحدة. مساء النور، ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعتكم تهبل تهبل، هبلتوني بالماعن تاعكم، كل يوم خرجه جدد وانا في المانيا، كيف ندير؟ مرحبا بكم، مرحبا بناس المانيا والناس كامل اللي راهم بركة. دوك نكري un billet ونجي. مرحبا بك ام وسيم. تزيد تجيب كرسي. مازال ما جبناش الصحن اللي في الدوري، مازال الفضول والهدوء هما جزائريين. السلام عليكم، ربي يعينكم. جبنا من فضلكم les sous-tasses en bois en doré، بربي ان شاء الله يكونوا، بربي ان شاء الله لونا طويل، بربي ان شاء الله هم يكونوا. هذا فيه les couleurs رفيق. ها مليح فيه les couleurs ايه. هذا سنية ومش زيت القاوي هذا وفيه قال مليح هذا سنية هكا. هاي noir خلاف. كرسي صدقوني والله العظيم كرسي مش normal. هاي noir خلاف. كرسي قاعدة فيه هذه، هذا قد يدير، هذا يدير 179 الف. اللي جايين في رجلين في الالومنيوم، فيهم les couleurs bien sûr، كاينه في ال noir، كاينه في الروج. ها مش زيت القاوي. مش زيت القاوي مليح ايه. 179 الف قلنا، كاين في ال noir، كاين في الروج، وكاين في الخضر، وكاين في الموف. هذوك شفت الكرسي القاعده، شفت القاعدة والله قاعدة ما normal صدقوني. هادو حوايج جبناهم لكم اليوم اللي وعدناهم بهم البارح، راهم دخلوا. surtout اللي ما عندوش هذا وين داروا دار ولا هذا وين couple جديد ولا، ها هي هنايا طابله pliable voilà. ونكملوا نروح لكم داخل البلاستيك، قلنا راهو كل يوم موجود البلاستيك، ها كما les porte-manger اي وكل شيء كل يوم. اليوم دخلنا السلعة من مكتب، ندخلوا السلعة اليوم 7:30 والله من 7:30، 7:30 والله من 7:30 ل 5 حنا ندخلوا في السلعة ان شاء الله. مرضت بمرض اسمه فقر الماعن، قال لي طبيب لا بغيت نحييك فقر الماعن. محمد رفيق 7:30 خلصنا. هي 7:30 زرقوا اروح اخي، اروح ازرق اروح. les tables gigognes ها تاع 440، même في la couleur جديدة هذه في الدوري. شوف صاحبي قهوة صحيت، هذه جبنا لكم في la couleur اللي جاية رايحة في الدوري 440 الف، 440 الف. اليوم البلاستيك دخلنا البلاستيك بزاف. ها هي هذه 440 الف، ثلاثة بأوضاعهم، ثلاثة بأوضاعهم. la couleur اللي جبناها لكم جديدة، هذه جديدة la couleur dorée، هذه la couleur beige ال marron وال couleur اللي يحبوا نصبغوا لهم. la couleur اللي تحبوها دومونديوها، لا ما عندناش حنايا disponible، راح تكون لكم في يومين، même pas يومين تكون عندكم واجدة. la forme modèle ولا الموديل كيما نقولوا la couleur اللي حوسوا عليها. رفيق قول لي لا كانت المعدنوس مازالت موجودة والله خلصت، راح تكون يومين هادو تكون بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله يدخل اليومين هادو. قلنا البلاستيك راهو موجود بقوة. واش راه سلعتينا، مش راه تخلي محال بزاف. لازم يجونا هنايا للنبايا هنا تشوفوا البلاستيك وديجا محطوط هنا برا هنا. ها اروح نعسلم هادو les porte-manger كانوا يسقسيو عليهم وما دخلوا بقوة. normal les couleurs هذوك. شوف نعسلم هذه الساعة الاولى la série هذه. ها الفورمولا هي. شوف نعسلم هذه الاولى. راه هاي الاولى ومن بعد نروحوا باش نروح نعطي لكم السلعة اللي راهي موجودة لداخل، باش نعطي لكم واش كاين جديد اليوم. كوكوط كاين بزاف حوايج اليوم. رفيق s'il vous plaît les sous-tasses en bois et en doré، بربي ان شاء الله يكونوا، بربي ان شاء الله لونا طويلة يكونوا. toile cirée s'il te plaît، les toiles cirées موجودين هام هنا. les toiles cirées شوفوا les toiles cirées سجلوا، شوفوا هذا قبل كل شيء. les toiles cirées راهم هنايا، وكاين plusieurs modèles ثاني من لهيه جاي côté الاخر. موديل يدير 35 متر، والموديل déjà en plastique هكا فيهم décoré يديروا 25 الف. كاين طاجين تاع الكسرة، كاين. شوف معايا هنايا، هم هنايا les porte-manger هادو اللي راهم بزاف demandés، كيما هذا الموديل راهو يدير 8000. ها الموديل هذا راهو يدير ب 12000، الكبير هذا يدير 12000. شوفوا معايا هنايا 12000. les porte-manger راهم كل انواع اليوم. شوف شوف شوف. حتى هادو شي les modèles خليهم هما يجيو découvrir، حنا نعطيهم les modèles هما يجيو découvrir. هذيك فيها ثلاثه. فيها ثلاثه. ثلاثه. هذه فيها ثلاثه. السومه ما تهضرش، 12000 باطل. هذه 3 pièces قده، قولوا لهم 12000. 12000. زيد هذه deux pièces في الكبيره. خلاص جماعة اللي يديروا، اللي عندهم les familles بزاف في رمضان، يديروا السلطة يخبيوها هنا بيطرف مش داير مغبي. شو هذه الكبيرة؟ هاي ثاني هذا تاع المقارونه وتاع هادو. ما نساوكمش البلاستيك راهو toujours alimentaire. شوفوا كي تلقاو l'insigne هذا، هاهو كي تلقاو الفرشيطه والمغرف عرفوا باللي البلاستيك هذا راهو alimentaire. هاي هنايا ما نديك عين، ها هاهي معناتها البلاستيك هذا تقدر تاكلوا فيه وتقدر تخبيو فيه الماكلة normal. هذا ال moyen هذه. شوفوا الكبيرة العاليه. هذه شوف deux pièces 13 باطل. هادو تاع الدبشه، الثوم، حوايج الصغار هادو بكل تبقى لك في العشاء. هاي 13000. وعندنا البلاستيك بزاف. شوف شوف مش normal، اناقة الكراسة. ودرك les poubelles حشام. دوك نعتلكم، نعتنا ربي يعيشك table gigogne، نعتلكم table gigogne اللي جبناها غير. قول لهم ادخل البانيو وسقساو عليه تاع الاولاد. البانيو اللي فيه الطاس تاعو يدير 74. مع الطاس تاعو. صحيح، الطاس تاعو. ما تنساوش الطابونات راهم موجودين طليانيه، صدقوني هادو ما كانش حاجة تمشي لنا في لالا الطابونات هكا ولا صحيت. طابونه باش كيشكروا فيها ومليحه بالبزاف. كاين les bacs تاع الاولاد الصغار هادو ملاح ثاني. هادو ثاني تاع les jouets ملاح، خبروا surtout اللي عندهم les Lego، اللي عندهم ولاد صغار 45. فاهم فيهم بزاف les modèles، ماشي غير هادو برك. حنا نعطينا لكم à peu près واش كاين. ها هنا les porte-manger باش تعدلوا الفريجيدير تاعكم. قلنا les tables gigognes، هاي هنا table gigogne، ها هاي table gigogne فيها 3 pièces. عندنا تاع 3 pièces، عندنا تاع 2 pièces. ما voilà كاين العراق ثاني هذه بلاستيك، هاي يدير 30000. من تما ونروحوا منا شنو خفيفة هذه، شنو كنا نروحوا ليها، شنو خفيفة 15000. ها صغيرة. نروحوا دركا منا، نروحوا نعطيكم واش جبنا جديد. شوفوا ال mélamine، mélamine هذا كل راهم ميلامين ومازال فوق ال 13 الفوقاني. شوفوا الميلامين كاين les plateaux كيما يدير 85000 كبير خلاص. هذا المدور راهو يدير 42000 وفيه بزاف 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 les couleurs. كاين ثاني هذا نروح نديرو فيها امام الخبز، نحطو فيها الخبز ولا ها باهيه نحطو فيها الخبز. كاين ثاني هذه القصعه هذه راهي دير 90000 فيها بزاف les motifs تاعي. ها شوفوا هذه هنايا، ها هنايا القرنون والبصله. هنا كاين les plateaux ثاني هادو، كاين les assiettes. شوفوا انا نحط لكم هنايا 20% الفوق كله 16 الفوقانيه. حنا نعطيكم ميلامين اللي خلينا هنايا برك. ها كيما هذا هنا يدير 15000، هذه هنا يدير 10000. تحطوا فيها الحميص والله ما تفرقوها entre ال mélamine وال céramique. ها كي تشوفيها هكا والله ما تفرقيها entre ال céramique ولا الميلامين، راه يدير غير 10000. ها table gigogne هذيك تاع 3 pièces دير 440000. les plateaux راهم موجودين وب les couleurs بزاف و les formes بزاف. ها les formes وني قاعد نعطيكم هنايا 30% باك الميلامين، الباقي كله 16 الفوقاني راهو من كل انواع. نعم ايه الطاجين باش نقول لكم الطاجين اللي دخل دوك نعطي لكم. ايه شوفوا معايا ثاني قصعه ديال 73 هايلة بزاف. نصحونا les plateaux راهم بكل قوة، الميلامين راهم بكل قوة. واليوم ثاني واش جبنا لكم؟ شوفوا جبنا لكم هاد la carafe ال simple تاع رمضان نديرو فيها ال jus. الله الله هذيك مازال ما دخلش نور الزمان، جبناها ولا خلصت جاي في بلاستيك بصح. كاين هذا ال carafe قلنا دير 87000. جبنا لكم واحد ال saladier en cristal باهيين بالبزاف. ها des saladiers باهيه بالبزاف. ها هذه ال saladier شوفوا معايا هنا. دوك نعطي لكم هذه الصغيرة ونعطي لكم الكبيرة تاعها. شوفوا معايا هذه الصغيرة تاعها دير 90000 وهذه دير ب 100000. هذه تحطيها فوق الطابله، تحطي فيها كاش dessert ولا راح تجي ولا اروح. قلنا 90000 والاخرى دير ب 100000. les gaufriers نجيبو نعطيكم les gaufriers، مازال ما كاينش les appareils تاع ال gaufrier وحده مازال. من تما واش نعطي لكم ثاني les cocottes. لحقنا les cocottes. شوفوا les cocottes واش كاين. كاين الموديل هذا اللي راهو دار عندنا succès كبير واللي داوها والله عيطوا لي، صدقوني والله عيطوا لي وشكروني على الكوكوط هذه، وانا ماشي انا اللي جبتها، اللي جابهم mais parce que انايا غزنا قرينا عليها. وباللي راهي كوكوطه حاجة من المليحه بالبزاف. هذه فيها 5 طرات، 5 طرات دير 1,078,000، دير 1,078,000. هذه كوكوطه صدقوني في المليح في المليح في المليح بالبزاف. هاي دير 1,078,000، فيها 5 لتر و 6 لتر. صح هنا 7 لترات راهي دير 1133,000. ما كاينش حاجة اسهل منها، تتحل تتقفل تتحل تتقفل صفارتها و la soupape de sécurité منها. هاي هنا داخل، ها هي en inox، حاجة مليحة بالبزاف. ها هي عاودنا جبنا لكم la cocotte اللي خلصت، les cocottes اللي فيها كوكوطه au même temps نستعملوها برما ولا نستعملو كوكوطه هذه 5 لترات ونستعملوا البرمة اللي تكون كبيرة بزاف. هاي فيها كسكاس، هذه دير 2,450,000. هذه مع جبناها dernière fois خلصت بعد، هذه مع جبناها والله خلصت direct. شوفوا معايا، merci à toute l'équipe de لابايا، والله ما داركم تربيه وظرف واحسن استقبال ومعامله. بارك الله فيك لونا طويل، بارك الله فيك. كوكوطه انا عطيتكم قلت لكم هذه دير 1,078,000، وهذه دير هنايا دير 1133,000. هذه راهم يشكروا فيها واللي داوها الكل عجبتهم، راه تاع الترك حاجة مليحة بزاف. هذه قلنا هي دير 2,450,000. هذه ما عجبناها خلصت la dernière fois بعد، ها ما عجبناها خلصت دركا رانا عندنا جبناها لكم، راح يدير 2,450,000. هذه راح تربحي واش تربحي؟ تربحي عندك كوكوط، تربحي كوكوط فيها 5 لتر ولا كوكوط فيها 8 لتر، au même temps ولا تربحي البرمة باش تقدري ديري هذه برمه كيما تقدري ديري هذه برمه وتنحي لها الغطاء برك وترديها برمه، راح تربحي. وفيها bien sûr الصفايه هذيك اللي تحبي تخلي فيها من هنايا. من تما نروحوا لل moule، ال moule هذا تاع ال four عندك تقدر تحطي فيه دجاجه directe. ها هذا يدير 90,000 في ال Luminarc bien sûr، ها كبير، حاجة كبيرة بزاف، surtout اللي عنده يحب يدير شغل des rôtis، هكذا les rôtis ولا حاجة كيما هكا. بارك الله فيك عيشه عيشوش، بارك الله عيشه عيشوش، لاباس. voilà هذا راهو يدير 99,000 اللي عينو يدير les rôtis كيما هكذا تاع poulet ويحط معاه les légumes منا. خويا رفيق مازالو les étagères تاع الخضرة تاع الحطب مازالو كاينين، نعم 350,000. قلنا هذا يدير 90,000 في ال Luminarc، في الحاجة في المليح بزاف عليكم. واللي عنده الزيت، زيت الزيتونه، حنا ما عندناش زيتونه لا غالب voilà زيت الزيتونه قرعه، والله اني ميته عليها بس خفاني نصدر جرا بربي ان شاء الله. ام ياسين بربي ان شاء الله. voilà support papier hygiénique فوركس كاين انا سمت كاين support. هذه القرعة تاع الزيت، ها هنا الزيت نحطها والله العظيم تجي باهيه. شوفوا معاها هذه هنا، ها دير 30,000، ها هنا الموديل دير 30,000. ومن تما نروحوا للكوكوطه قلنا presque كيما هذه، بصح هذه ما فيهاش، هذه فيها كسكاس، وهذه اللي فيها 8 و6 طرات. ها هنا 8 و6 كذا دير 1958,000. هذه اللي كاش اللي ما داهاش وعيطوا لي الكل شكروني فيها. ايه ربي مليحة. هذه ما فيهاش كسكاس، فيها كوكوطه، فيها قلنا 6 و8 طرات. soupière رفيق هذيك تعيش جيب تربي فيها. إذا دير هذه قلنا دير 1958,000 راح تربحي marmite و cocotte. من تما وين نروحو؟ هذا اللي نشربو فيه اللي مدير la grippe، اللي حكمتو la grippe ولا tisane سخونة ولا زنجبيل ولا ها. هادو 3 pièces. بلغ تحياتي لفريد العربي محمد. العربي محمد. العربي محمد. الطبيب بدل الاسم تاعو، قولوا السلعة تاعك. ها voilà هادو 3 راهم يديروا. قولوا غدوه يجيك قدا. غدوه يجيك قدا عربي من درك بعث جراحك غدوه يجيك قدا صباح ربي. يديروا 42,000. من تما كاين le plateau هذا اللي رانا عندنا بزاف، ما شفناكمش les plateaux، درك جبنا لكم les plateaux هادو راهم هنايا باهيين بالبزاف، راهو يدير 365,000 وكبيره 365,000. بلاطو في ال doré وفي ال noir. والكاس، الكاس هذا والله ما كانش خير عليه وثقيله. هذا تحطوه مع اي service يصلح لكم، هذا تحطوه مع اي service راح يصلح لكم normal. هذا يدير 14,000، هذا الكاس الواحد الحبة دير ب 14,000. باش نقول لكم باللي السني راه موجودين السنيات، ها الاحجام اللي تحبوهم، من الصغير خلاص حتى المتر، متر و20. هاي هنا، ها هادو هنايا، نعطيكم exemple كيما يدير 210000 l'inox bien sûr. ها سميات، وكيما حنا وصلنا هنايا، ها الله يبارك فرغت. نعم، inox دير خمسة، دير 50000، 17. les joints تاع الكوكوت، والله كون نلقاو نجيبو لك. حنا عندنا ال joint تاع الكوكوت اللي جايين ordinaire، ماشي تاع كليبسو. اما رفيق الكتالوج. ندير لكم منا، نعطي لكم هذه toujours راهي promotion موجوده. ها. شنو هذه راهي دير؟ هم هنايا كاينه دير 33000. ها تخرج هكا بعد برتقالي بعد. شحال السينيه؟ دوك نعطيك ال prix تاع السينيه زارا، دوك نعطيك ال prix تاع السينيه. ما تنساوش بلي الحانوت تاعنا ده هنايا راهو فيه côté مع الاخر، فيه cosmétique و les produits اللي تحبوهم كامل. كاين من produits naturels وكاين من les produits تاعنا هنايا اللي معروفين، les marques معروفين كيما Dove، كيما فلوكس، كيما سانكس، كيما Le Petit Marseillais، كيما فوغ، كيما كلير، كيما les marques كل، وشوية فينوس، دوب et فيولا راهم موجودين. les déodorants ثاني موجودين هنايا. ها لحقتي مع الاخر شوية ال live تاع اليوم. ها هنايا هاي الريحة سرعي، نعطيكم شوية بوك جبنا اليوم. ها انا نعطيكم غير شوية صدقوني. ها خليكم نتوما تجيو ديكوفريوها كيما الكوكوت، جبنا لكم بزاف les cocottes. هم هنا الموديل هادو اللي قلنا عليهم البارح، les verrines تاع حنا تقدروا même verrine. هذا الكاس اللي نديرو verrine يدير 49000 ست حبات. ها في لومينارك، ها تقدريها même des verrines يصلح لكم normal. ها قلنا les saladiers هادو راهم بزاف ملاح كريستال، كاينه صغيرة تاعها دير 90000 والكبيرة تاعها راهي دايرة غير ب 100000. ميلامين ما نحكيلكمش اليوم واش جبنا. ميلامين même هذوك الصغار تاع باش ديروا بهم زعما les petites sauces هكا صغار ودنيا وتاع الولاد الصغار زعما يحوسوا عليهم تاع les crèches. ها معنا ولا اللي عنده ولاد صغار حاب ياكلوا ديفيزي، ها بدا ياكلوا. ها هنايا دير 30000، ها هذا يدير 30000 تبدا توكلوا الولاد الصغار تاعكم. اي شكون؟ ايه السلام عليكم. شحال لاباس؟ مالك شرفيه؟ صباح عليك شيخ. الحمد لله والله، الله يسترك عايش والله. صباح حبيبي عايش. والله ما نتموش نحط لكم كاع اللي يدخل ال four يعينو ياكل بزاف ال flan، ولا ديروا des gratins، ولا ديروا ها 30000 سيراميك. ها هنا تشوفوا فيها les couleurs، فيها la couleur دي، فيها la couleur في ال bleu. les corbeilles الخبز راهم بلا حساب راهم موجودين. hachoir، hachoir هذه، hachoir تاع بكري. ها هذه ال hachoir تاع بكري، شوية بصله شوية فلفل يا بابا وتنحي الدمار. كانوا بكري بالمهرس تنحي القلقه، درك يطلب زيد عليها قلقه 185 185. حط باج معاه، شوفها طب ها الله الله 185 يديروا به بوفجوخ يا بابا. شو ما نعرفوش مسخربيه، انا مسكريه نعرفو بالسيف. ها كاين هذا يدير 185 وكاين الكبير تاعو خلاص يدير 245. فهم هنا الكبير وها هو الناس المتوسط، ها هو الكبير وها هو المتوسط تاعو. قلنا les coussins راهم موجودين. ريحه الزمان، يلاه ريحه الزمان صح. les presses تلقاهم هنايا في ال couloir هذا. قلنا والطاجين راهو بقوة، راهو موجود. دخل اللي كان يحوس على الطاجين بزاف راهو دخل. ها هنا تاع 45000. ها هنايا الطاجين المرقوم والطاجين المسرح تاع الطين. هذا صدقوني الكل يشكرون فيه الطاجين هذا، راهم داير succès كبير parce que qualité مليحة بزاف ويطيب لكم مليح. 45 برك باطل 45 ولاو même تاع صحاب اللي يخدموا الكرسي هذوك براد يديو منا، والله جاو يديو منا. 45000. كاين هذا المرقوم يدير 45000 وكاين المسرح. والمرقوم راه فيه زوج وردات اللي تحب دير راجلها كسره باهيه. الله الله يا راجلها عزيزه عليها وتتهلا فيه. ها وين راح؟ هذاك مسرح، هذاك مسرح. وراح طاجين تاع الكسرة المرقوم الموديل الاخر. شو طرح هنا؟ لقيتوها. كاين زوج ياو زوج رسمات. هذيك سر الشغل. يا شاف شاف روباكس. شاف شوفوا هذا وشوفوا هذا. دير لهم منقطه. كسره رخصيص. وكسرتكم اللي حابين ديروها s'il te plaît وقتاش تجيب المقله برما ببوطه جيب راهم يكونوا اليامات هادو يدخلوا بربي ان شاء الله هم يدخلوا اليامات هادو. ربي ان شاء الله هم يدخلوا اليامات هادو. مقلة هي voilà من تما قلنا لكم هنايا صناعة لاله باي راهي كل يوم كاين جديد، كل يوم كاين جديد. استناونا في live جديد، استناونا في سلعه جديدة. voilà استناونا في سلعه جديدة غدوه live جديد، وتهلاو في روحكم والسلام عليكم. نتلاقاو غدوه ان شاء الله، تبقاو على خير.